الله اكبر كبيره. سلام البنات، المهم جينا نفطروا في Black Ice. انا كيعجبوني الفطورات ديالها. المهم جبت معايا ياسر، انت اختي لا تقولي لا تقول. المهم انا وفاطمة الزهراء وبسمه. المهم هاد النهار قلت لهم، فقنا معطلين، قلت لهم اليوم نفطروا على برا. اصلا كانت عندي هاد الفكرة الصراحة ديال نفطروا على برا حسن. ما بغاش نتصرنا عليها، ما قلتلناش. البارح كانت في راسي وما قلتها لهم. حسن جاتكم زوينة ملي قلت لكم. كتجي surprise زوينه. صافي كنتسناو دابا، راه المغرب كتودن ومازال ما كليناش. جينا عشي قد قد 35 كنا وقفنا هنايا. قد قد مع المغرب. شكرا. بسم الله. ناقصك هنايا مع القيط. انا ناقصك هنايا مع القيط. انا ايوا يا ولدي صافي، بركة عليك. شكرا. كنحماق على سباكيتي. والله الا جوني عليك ولدي، عطاه الله الصحة. تصوير ماشي فيديو. شويني صوريني مش شويني. شكون خالتو؟ شكون خالتو هنايا؟ شوفوا شوفوا البنات، جينا لمينيسو. شوفوا بان لي هاد البزطام زوين. اخي بحاجة هي في هاد مينيسو سما. الى البنات مفتقده اللي براو الخيط في داري، عرفتو منين شفت هادو جيت نيشان عندهم. فيهم pack، فيهم ليبرا الخيط بالالوان. صراحة زوين هاد الفكرة هادي. شوفوا ديري باش نخرج الموهبة ديالي ضروري. يلا سيري. شنو نغني لك اخويا؟ الاغنية اللي بغيتي نغني لك وصلني. تما اللي معاك. اللي معاك ولو حسيت. شنو سميتها؟ كملي كملي خويا خويا. تما اللي معاك ولو حتى انت بعد قلبي هواك تملي معاك. شنو اخر؟ بس ما خليني هضري هضري، قولي شي كلمة من تحت الخبير. ياسر شي تغويطه. شنو غير لك اخر؟ بحبك وحشتيني. وبحبك وحشتيني، بحبك وانتي معايا. ماشي كلمة نعطيهم كاس قد هكا كنقول لهم غير هذا بارك اليوم نزيد غير ولا خصني. بحال تشبعي. في شي طواقيله ممكن. ضحكتينا، الله يعطيك الخير. الفيديو حيدوا الفيديو، الدنيا بطمة. الدنيا بطمة ونغني سعيدة. يا. ما كتقولش الواد. واد والواد الواد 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 الواد. انا غيجرب عليا المينيس شويتي شنو غتولي. الدنيا ما خلصوا. الدنيا بطبط مينيس. بزاف عليك، جمع راسك، جمع راسك. ما انا احسن منك، انا احسن منك. خطنا اللي قلت له انا احسن من شكون؟ جاميكا ولا شي حاجة بحال هكا. صافي ماما، انا احسن منها. مالك؟ باش هي كنضحك معاك، اختنا وحبيبتنا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم نهارنا الثاني هذا، صافي نهار 23 في رمضان، ما بقى والو. دابا ولينا في مرحلة ديال، صراحة مازال ما وليناش في مرحلة كور ولا العور. كل نهار كنديرو شهيوه، كل نهار كنديرو حاجة الصراحه. المهم اليوم شنو تشهى خاطري؟ شهيت السفه، عرفتو؟ تشهيتها بزاف، ما عرفتش علاش. علاش تشهيت السفه؟ حيت كنت كنقول مثلا الا جاتني شي عراضه من بعد ندير السفه وهذا، حيت كنت مشهياها. قلت علاش انا الا جاتني عراضه عاد ندير السفه، حيت السفه كنديروها الصراحة في شي مناسبة ولا شي حاجه. قلت نديروها واخا غير في الفطور هكا، كتعجبني بزاف، ما عرفتش علاش. داك النسمه القرفه والزبيب داكشي اللي كيكون زوينه. انا محبين ديال السفه. المهم درتها اليوم في الفطور، ويلا هو معايا نفطروا. عرفتي صافي ودنات علينا عاوتاني المغرب في الكوزينه. زيد معنا هنايا ناعسه، وحتى ياسر راه ناعس. ما كيعطيناش الراحة في الليل وكيجبد عليها النهار كامل ناعس. المهم غادي نمشي نجيب عاوتاني واحد المقيله ديال la dinde، صافي هو اللي درناه مع خبيز والعصير، salade fruits، السفه. انا وباسمه بجوج بينا، ما كاين حتى شي واحد. الله يجعل البركة والله يخلف. شوفوا هاد المقيله هادي درتها ب la crème، الكريمة ديال الطبخ. صراحة ما كنستعملهاش بزاف وقت النهار، قلت ارا نديرها، ودرنا فوقها الفرماج. المهم ما عرفتش هادشي كي غيطلع، صراحة زوينة. انا ملي كنحير وما كنلقى ما ندير كندير هكا مقيله ديال la dinde، كيعجبني. صافي شوفوا مشي جات كتحمق، شوفي كتشهي. انا بعدا شهاتني. هنايا جبت الفرشيطه وجبت معلقه، ما عرفتش باش ناكلو السفه، والله الا حيره باش ناكلها، جبتهم بجوج. البنات لقيتونا دابا سالينا فطورنا. بغيت نوريكم واحد الحاجة. المهم انا يلاه كنلبس، مازال ما ساليتش اللباس كامل باش نخرجوا ان شاء الله. نتقدى شحال من حاجة لداري، حيت امي ما جات عندنا، زارتنا البركة بعدا. والله الا شحال هادي ما جات، ملي مشات صافي ما ولاتش جات عندنا الصراحة. المهم لقيتوني غادي نخرج ان شاء الله نتقدى شحال من حاجة لداري، نمشيو للمرجان ان شاء الله. ناقصنا بزاف د الحاجات، صافي حسيت بالدار بدات كتخوى والثلاجه بدات كتخوى، واي حاجة les produits الحمام، بزاف د الحوايج بداو كيساليو. داكشي علاش خاصني نمشي نتقدى نضرب الفقد. انا صراحة كيعجبني نتقدى قبل ما يسالي كلشي ويبقى en panne. المهم في الصباح، كانت معنا خالتي نجاة ومشات تشري البيض. عرفتوا انا مشهيه البيض، قلت لها سيري شري شي بلاطو د البيض، مشهيه بزاف، شهوتي به، شهوتي فيه، غادي نتسحر به اليوم. كيعجبني راه البيض مقلي وما يكونش طايب بزاف، فهمتوا؟ داك الصفر يكون مازال شوية خضر، كيحمقني هكاك ومعاه الكمون. الحياة ديالي ويكون فيا الجوع، اما حتى ما كانش راه عادي، فيا الجوع ومع برد اتاي، j'adore. المهم هادشي اللي كنتشهى انا، داكشي بسيط ماشي شي حاجة كبيرة، هادشي اللي كاين. المهم نوريكم شنو وصلنا اليوم. دابا البنات انا مكومونديا مع البوتيك، مود بوتيك ولا بوتيكا مود بوتيكا، المهم شي حاجة هكا في انستغرام، واحد la page ياكو. كومونديت من عندها واحد. Les alpacas كتعرفوهم، واحد ال manteau كبير بال fourrure وداكشي اللي كيعجبني انا الصراحه، وشحال وانا مشهياهم وشحال انا باغا نشريهم. حدانا محلات فاس كيبيعوا داكشي، كيجيبوهم من تركيا وداكشي، كنلقاهم مثلا اثمنه كتلقايهم ب 4000 درهم، 2600، 1800، بحال هكا. المهم انا شفت هاد la page هادي في انستغرام، نكومونديت من عندها. انا صراحة كنكوموندي مثلا الا عجبتني شي حاجة كنكومونديها. هادي كنت مترددة بزاف واش نكوموندي ولا لا، نكوموندي ولا لا. كومونديت وخلصت كلشي، 1800 درهم جاتني في داك ال manteau. خلصت كلشي وقالوا لي غادي تجيك في شركة ديال ارامكس. دابا هادشي هذا ماشي متعلق نهائيا بالموضوع ولكن غير تحليل، فهمتوا؟ اليوم صونات عليا شركة ارامكس، قالت لي انا جبت لك واحد ال commande. قلت له شحال فيها؟ قال لي خالصه، وانا عارفه داك ال manteau راه خالص، وكنقول ارامكس وخالصه، اذا راه ال manteau صافي. حتى كيجيبوا لي هاد الصناديقه هذه، قلت انا صافي اذا راه ال manteau. واخا شفت انايا داكشي صغيور هكا، صندوق صغيور، واش غيكون فيه manteau قدو قداش؟ قلت انا يقدروا يكونوا طاويينو مزيان بواحد الاحترافية وصغروه لاقصى درجه وداروه في هاد الصناديقه. المهم بقيت هكا طالعه وكنقول، وفاش كنت طالعه كنسمع بحال هكا، فهمتوا؟ كنقول يقدروا يكون جاهم خفيف بزاف وتقلوه بشي حاجه. المهم بزاف ديال الافكار وانا طالعه في الدروج. فاش كنطلع كنحل كنلقى شنو؟ كنلقى les produits. شوفوا شوفوا شحال ديال les produits مع الشركة ديال The Intimate اللي انا ما كومونديتهمش نهائيا، ما كومونديتهمش وما عمري كومونديت هادشي، وجاني في سميتي وخدا la carte nationale ديالي وبقى كيشوف فيها ويشوف في السمية اللي هنا والنمره ديالي. انا ما كومونديتش هادشي نهائيا، وجايني la gamme كاملة ديال The Intimate، تسعود ديال les produits. شوفوا البنات، هذا gommage جاني، هاد lotion pour le corps، شو اخر؟ هذا gel nettoyant intime. جاني بزاف الحوايج، جاني هذا contour des yeux، crème hydratante، جاني كلشي، جاني gel moussant، كلشي جاني les produits، la gamme كاملة يمكن ديال The Intimate. صراحة انا تفاجات، شي حاجة انا ما كومونديتهاش وجايني في سميتي وما خلصت درهم. هذه بعدا دوخت لي دماغي الصراحه. ما عرفتش كيفاش هادشي هذا. المهم غريب هادشي هذا، بالنسبة لي غريب. هذا ما كان. المهم انا كنشوف هنايا المعلومات اللي عندنا، نشوف المعلومات ديال هنايا، كنلقى انه بصح المعلومات ديالي انا بالعنوان ديالي بالضبط، بالسميه، بالنمره. واش شي واحد باغي يديرها cadeau؟ ما عرفتش، انا هادشي ما كومونديتوش. المهم خلاصه القول انا هادشي ما كومونديتوش خالص، ناضي جاني، ما فهمتش. بقى بالي مع ال manteau. قلت la page، قلت لهم بلي راه جاني les produits، قلت انا يقدر يكون غلط، غلطوا صيفطوا les produits ولا شي حاجه. قالت لي لا بالعكس، حنا على ال manteau عاد نصيفطوه لك. والمهم انا جالسة كنتسنى ال manteau. انا الغرض ديالي كله في ال manteau ماشي في هادشي. انا هادشي ماشي مشكل، اصلا كنستعمل gamme اخرى، ما عنديش مشكل انا في les produits وهادشي هذا كامل. هي مزيانه، كل ما جا فيه خير، ولكن ال manteau اهم. صافي هادشي اللي كاين. المهم بص هاد الكريمة هادي عاد نمشي نقاد شعري مزيان وندير شوية المكياج وتعطلنا. هذا ما كان، هادي قصة اليوم. تعطلنا الصراحة مع كيسدو بكري دابا رمضان، اصلا فاس دغيا كتسدو، دغيا كتخوا ودغيا كتسالي. ايوا البنات هادشي اللي كاين. المهم دابا غادي نخليكم على خير، وحتى تشرحوا لي زعما كيفاش نتوما، شنو بان لكم في هذا ال plan هذا اللي وقع لي اليوم، حتى كتجيك شي حاجة انت ما عارفاهاش وما مكوموندياهاش نهائيا. يلا البنات غادي نجلس في البيرو ديالي، la coiffeuse ديالي، bureau المحاميين، والله يمسخني. هادشي اللي كاين. يلا نخليكم على خير، وهذا هو الفيديو ديالي اليوم. البارح خرجنا فطرنا، داز عشية زوينة على برا، وعاوتاني اليوم في الدار. هذا ما كان. مهم دابا غادي نبداو نوجدو ل 27 ديال ياسر ان شاء الله، حتى هو ندير له 27، واخا هكاك غيجي زوين ان شاء الله. المهم واخا نشدو انا نتصور انا وياه، المهم ندير ليه 27. ماما. اه شوفي، قلت لي ماما كتاكل، شاده خبزه وكتعضها كتاكلها. يلا bye bye عليكم، bye bye.